فاروق الأول هو الابن الأصغر والولد الوحيد للملك فؤاد الأول والملكة نازلي. يوم ولادته زغردت القاهرة بالأفراح، وتبرع الملك ب10,000 جنيه وزعت على فقراء مصر والإسكندرية والأقاليم. فقد أنجب أخيراً ولياً لعهده بعد 5 بنات، هن الأميرات فوقية، فوزية، فايزة، فيئة وفتحية. في عام 1936 توفي الملك أحمد فؤاد، فتحمل أمير الصعيد المسؤولية باكراً وهو بعد في 16 من العمر، أي في سن لا تؤهله الحكم بعد. فتم تشكيل مجلس وصاية مؤلف من كل من الأمير محمد علي توفيق، عزيز باشا والشريف صبري باشا. أداروا شؤون المملكة حتى تسلم الملك فاروق السلطة دستورياً عام 1937، وكان أول ملك مصري يتوجه بخطاب إلى شعبه عبر الإذاعة بعد توليه الحكم. في يناير من العام 1938 تزوج الملك فاروق للمرة الأولى وهو في 18 من العمر من صفنات ذو الفقار التي عرفت بالملكة فريدة، ومنها أنجب بناته 3 الأميرات فريال، فوزية وفادية. لكن الطلاق وقع بينهما رغم الاعتراض الشعبي، فتزوج الثانية في مايو من العام 1951 من نريمان صادق التي عرفت بدورها بالملكة نريمان، والتي أنجبت له ولي العهد أحمد فؤاد الثاني في 16 من يناير من العام 1952 عشية اندلاع ثورة يوليو. مساء الخير إلى جميع المشاهدين. كان يا مكان قبل 55 عاماً فقط، وليس في قديم الزمان، مملكة تمتد جذورها إلى أسرة محمد علي التي حكمت مصر لأكثر من 147 عاماً. كان يا مكان مملكة قبعت من جذورها عندما أطاحت ثورة يوليو بآخر الحكام الملك فاروق ملك مصر والسودان، وشلعت رياحها أغصان شجرته، فتفرقت بهم الطرق والسبل في كل مكان. كان يا مكان أميرة ابنة ملك مخلوع، أسطورتها تشبه أسطورة السندريلا ولكن بالمقلوب، لأنها تبدأ سعيدة وتنطلق بعدها مبللة بالتأثر والدموع. قصتها محبوكة بلعنة رمتها على أسرتها ساحرة شريرة تدعى قدر، لا يمكن إزالته أو عنه الرجوع. كان يا مكان أميرة هي أول العنقود أعلنت ولادتها في نهاية الثلاثينات ب41 طلقة مدفعية هزت سماء القاهرة. أميرة معنى اسمها بالفارسية عائلة النبل والكرامة والأمل، وبالفرنسية العطلة السعيدة. أما بالمصرية فاسمها يعني مشوارا قاسيا ورحلة حياة لم تكن سعيدة دائما، ولكن رغم ذلك النبل والكرامة وعزة النفس والأمل لم يفارقوها مطلقا. نعيد الليلة معا ومن البعيد البعيد إلقاء الضوء على أسطورة مختلفة غناها الفعلي هو استخلاص رسائل حياة وعبر. للمرة الأولى الابنة الكبرى للملك فاروق ملك مصر والسودان تطل على شاشات الصغيرة. سمو الأميرة فريال فاروق، مساء الخير. أنا بيسعدني أني حاورك لأول مرة أنت بتدلي بحديث صحافي لوسيلة إعلامية، وطبعا هذا شرف لنا أنه نكون اليوم برفقتك. رقم 13 هو رقم مشؤوم لدى الكثير من الناس، لكنه عدد السنوات يلي قضيتيها وعشتيها كأميرة، أميرة بكل ما لهذه الكلمة من معنى السلطة والمال والرفاهية والترف والنفوذ والحكم. أنت خلقتي بالعام 39 والثورة اندلعت بالعام 52، 13 سنة من مرحلة ذهبية. كيف بتستعيدي هذه المرحلة؟ شو بتتذكري؟ ما هي ذكرياتك الدفينة عن تلك السنوات يلي عشتيها
في القاهرة، في مصر. ماذا عن النزهات؟ ماذا عن الرحلات؟ كيف كانت حياتك، أسلوب حياتك ونمط حياتك؟ ذكرياتي تحت شبورة. والدتي كانت صغيرة في السن، وكانت تلعب مع بنتها كأنها عروسة، ووالدي كان بيهرب من مكتبه عشان يجي يلعب مع بنته ويرجع جري لشغله. كنا بنقوم بدري الساعة 8 ونص نفطر، وبعد الفطار كنا نشتغل مع المدرسين عربي وفرنسي، وبعدين طول الصبح، وبعدين الساعة 1 تقريبا كنا نتغدى، وبعد الظهر كنا نعمل رياضة، ركوب خيل، جمباز، ونلعب. وبالليل بقى كنا بننام بدري كمان بعد عزف البيانو وقراءة، حوالي 8 ونص. كنتوا شتاء في قصر عابدين وصيفا في قصر القبة؟ أو قبل الطلاق كنا عايشين في قصر عابدين، وفي الصيف في المنتزه على البحر، وبعد الطلاق كنا عايشين في قصر القبة. مين كانوا أصدقائك؟ هل تصدقتي مع فلاحين، أبناء كان فلاحين؟ ما عندناش أصدقاء، ما فيش أولاد معانا خالص، كنا دايما مع الكبار. وبعدين بعد الطلاق كانت واحدة بتيجي مرة في الأسبوع، ولا هي لسه صاحبتي دلوقتي، هي صفية نكراشي، فلسه بنشوف بعض دلوقتي، أما بروح مصر وبنكلم بعض بالتليفون. فكانت بتيجي مرة في الأسبوع تيجي تلعب معانا عشان نبقى مع أولاد، بس أنا ما رحتش مدرسة وما شفتش أولاد تانيين قبل ما أروح كابري، ما شفتش أولاد عمري، أنا وإخواتي وبس. بالرغم من حداثة سنه وتحمله المسؤولية باكرا، حيث اعتلى العرش في سن 16، كان الملك فاروق يعتبر والد الشعب المصري، والد المصريين. هل كانت واجباته وأشغاله ومشاغله طبعا العديدة تبعده عن بناته، أم كان بالعكس دائما موجود وحاضر إلى جانبكم؟ دايما حاضر لو عايزين حاجة، وأما كان ممكن يهرب نص ساعة على طول كان بيجي عندنا. هل كان والد قاسي وصارم، أم مرح وطريف ويحب الفكاهة مثل الشعب المصري؟ كان ممكن يضحك، بس لو زعلان كان ما فيش لزوم يزعل قوي، بس يقول طخ واحنا لا كان حلو قوي معانا، بس برضه كنا بنحترمه كتير قوي، فلو يقول نص كلمة كان خلاص. الملك فاروق كما الشعب المصري كانوا متلهفين لمجيء ولي عهد، فإذا بالملكة الجديدة نريمان تنجب الأمير فؤاد. سمو الأميرة، أنت الابنة الكبرى للملك فاروق، وأول العنقود، وفرحة ولادتك عمت في كل مصر. يذكر أنه يوم خصصت جوائز مالية لكل عائلات يلي أنجبت أطفال في هذا اليوم. هل شعرتي يوما بفرق بالمعاملة بين الولد وبين البنات؟ ابدا، ما حسيتش ابدا انه كان عايز ولد، كان بيحبني خالص، ما خلينيش ابدا احس ان خساره انك مش ولد. انفصل الملك فاروق عن الملكة فريدة في العام 49. ما كان وقع هذا الانفصال عليك وعلى فوزية وفادية؟ لحد ما شفنا والدتنا بالشنط ماشيه، كنا لسه مش بنسال هي رايحه فين، كنا لسه مش عارفين. لهذه الدرجة كانت الحياة في السرايا أو في القصر حياة قاسية وباردة،
وليس هنالك جو من العاطفة والألفة والتواصل بين الأفراد؟ كنا بنعيش مع المربيات، واحنا الاولاد مع بعض، وبنشوف بقى والدي ووالدتي في اليوم، بس مش بنعيش على طول معاهم. ممكن نتعشى معاهم، ناكل معاهم، بس مش طول النهار. يعني كان عندهم شغلهم واحنا مع المربيات، ودي الطريقة. كل الناس في الوقت ده كان بيربوا الأولاد بالطريقة دي. بعد زواجه من الملكة ناريمان، هل اختلفت معاملته لإلكن؟ وكيف كانت بالتالي علاقتكن بالملكة ناريمان؟ ما فيش علاقة. هي كانت والدة فؤاد، والدي جوزها وبس. أما كنا بنشوفها بنسلم عليها، يعني مش بتربينا ولا حاجة، يعني ما عندناش. سمو الأميرة، رقم 13 لا يزال حاضر في تاريخ أسطورتكم. 26 يوليو من العام 52 خرجتوا من قلب الوطن لتدخلوا المجهول إثر انقلاب عسكري أطاح بالنظام الملكي وبالعائلة على متن يخت المحروسة أو مركب المحروسة. انطلقتوا إلى إيطاليا أولا، ثم إلى سويسرا. في إيطاليا عاش الملك فاروق، وفي عاصمة إيطاليا روما توفي الملك فاروق في العام 65 بعد 13 عام من المنفى، و13 عام على فقدانه العرش والوطن. هذه المرحلة مع كل ما بتحمل من مفاجآت، من مفارقات، ومن تفاصيل نحكي عنها بعد هذه الاستراحة. رحلة طويلة، هي رحلة عمر. الأميرة فريال ضيفة هذه الحلقة الليلة وضيفة هذا الحوار في هذه الليلة. لم تكتمل فرحة الملك فاروق بولادة ولي عهده فؤاد الأول، ففي اللحظة التي تحققت فيها أمنيته جاءت النهاية المأساوية، وفقد فاروق الأول عرش مصر، بل وأجبر على مغادرتها تاركاً خلفه كل شيء: السلطة والجاه والثروة والملك. فتراكم الأحداث منذ الحرب العالمية الثانية، بالرغم من محاولاته تحييد مصر عن الصراع العالمي ونجاح قيامه بالدور المركزي في تأسيس جامعة الدول العربية عام 1945، لم يخفف من الانتقادات التي تعالت متهمة نظام حكمه بالفساد والبذخ والترف. وما زاد الوضع تدهوراً كانت الهزيمة التي منيت بها الجيوش العربية وخصوصاً المصرية في حرب عام 1948 ضد إسرائيل، مما جعل الشارع المصري أرضية صالحة للثورة على النظام الملكي وكل ما يمثله. وشكل كل من حادثي حريق القاهرة ومعركة شرطة في الإسماعيلية بداية النهاية التي أطلقتها حركة الضباط الأحرار مع ثورة 23 يوليو من العام 1952، والتي أجبرت الملك فاروق على التنحي. وتحت إلحاح الجيش المصري بقيادة الضباط الأحرار تنازل الملك فاروق عن العرش لمصلحة ابنه أحمد فؤاد الثاني الذي لم يكن قد تجاوز شهره السادس. وفي تمام 6:20 من مساء يوم 26 يوليو من العام 1952 غادر كل من الملك فاروق وزوجته الملكة ناريمان وابنه الملك أحمد فؤاد الثاني وبناته الأميرات فريال وفوزية وفادية مصر إلى إيطاليا على ظهر اليخت الملكي المحروسة. وكان في وداع الملك كل من اللواء محمد نجيب وأعضاء الحركة من الضباط الأحرار مثل جمال سالم الذي كان يمسك عصا تحت إبطه
فإذا بالملك المخلوع فاروق يقول له جملته الشهيرة: أنزل عصاك، أنت في حضرة ملك، مشيراً إلى ابنه الرضيع أحمد فؤاد الثاني. وفعلاً أنزل جمال سالم عصاه، واعتذر اللواء محمد نجيب عن ذلك، وقد أدى الضباط التحية العسكرية، وضرب المدفع 21 طلقة لتحية الملك عند وداعه. وما لبث الملك المنفي أن ودع أيضاً زوجته التي لم تحتمل الغربة وانقلاب الحال، فتم الانفصال، وعادت الملكة إلى مصر وحدها، تاركة ابنها الملك الذي ما لبث أن خلع بدوره بعدما أعلنت مصر جمهورية في 18 من يوليو من العام 1953 في عهدة والد لم يعد ملكاً سوى على أولاده. في روما عاش فاروق موت المنفى البطيء، وفيها مات عام 1965، وكان قد أوصى أن يدفن في أم الدنيا مصر، ولكن الرئيس جمال عبد الناصر رفض تنفيذ وصيته آنذاك، إلا أن الرئيس أنور السادات عاد وسمح بذلك، فتم نقل رفاته حيث دفن في القاهرة، وتحديداً في مسجد الرفاعي الذي حضنه ليلاً وتحت حراسة أمنية مشددة وسرية. نعود لمتابعة لقائنا وحوارنا مع سمو الأميرة فريال فاروق ورحلة العمر هذه. سمو الأميرة، في عمر 13 سنة تركت مصر وانتقلت إلى المنفى. لحظات صعبة وقاسية وحرجة في نفس الوقت. هل كنت فعلا تدركين حجم هذه اللحظات وحجم هذه الكارثة؟ كان يوم صعب قوي. كان الخدمات والمربيات كانوا بيعيطوا، وما فيش حد يقول لنا ليه، كنا مش عارفين حاجة. وبعدين قالوا لنا لموا حاجات بسيطة، هنروح راسلتين عند والدي وهيكلمكم. فاخدنا عربية، وعربية مش عارفين السواق، وكان في حرس قدام وحرس ورا، ورحنا وصلنا راسلتين. وفي راسلتين كمان كل الناس كانت بتعيط، كل الخدامين بيعيطوا، حاجات غريبة، حرس يعني غير زي ما كان. فجي مندوب والدي وقال لنا الملك عايز يكلمكم، واحنا كنا مش عارفين ليه وخايفين. احنا عملنا ايه اللي بيحصل؟ عملنا غلط؟ فرحنا معاه ووصلنا في مكتب والدي، وهو كان واقف لابس بدلة عسكري، ووشه أبيض قوي، وعينيه غريبة كأنهم مليان دموع. وبقى حضننا وقال لنا إن لازم يسيب الوطن لسبب، وعندنا قدامنا الساعة عشان نفكر لو عايزين نستنى ونعيش مع والدتنا ولا نطلع برا مصر معاه. فأنا قلت له على طول لا، أنا معاك. وإخواتي بقى ما سمعوا أنا قلت إيه، قالوا إحنا كمان. خلاص قال طيب. فرجعنا للمربيات، وكان قدامي ساعة، وفي الساعة دي بقى كتبت رسالة طويلة لوالدتي عشان أقول لها إحنا مسافرين وقلبنا معاها وكده وكده. وبعدين دورت إزاي هبعت الجواب. لقيت واحد راجل مخلص، وسألت لو ممكن يودي الجواب ده لبيت لوالدتي ويحطه في إيديها. قال لي آه. وبعد كذا سنين عرفت إن عمل كذا، ولو سمعني ولسه عايش عايزة أشكره قوي قوي قوي، وعمري ما نسيته.
بقى ركبنا المحروسة، المركب. المركب ده كان أول مرة بنركب في المركب ده وبنطلع من المينا. فطلعنا ولسه مش عارفين ليه، مفيش حد قال لنا ليه. فالمركب طلعت ومليان ناس في مراكب تانية حوالينا، ودوشة كبيرة قوي، ومش عارفين، لسه مش عارفين ليه. طريق المنفى على متن المحروسة، ما هو الشعور يلي كان عم ينتابك؟ بشو احسستي؟ هل احسستي انك انت عم بتسافري نحو المجهول وانك ما رح تشوفي بقى ارض مصر؟ لا لا، انا مش عارفه حاجه، مش عارفه ان مش هنرجع مصر، مش عارفه ايه. بحس ان في كارثه كبيره، بس ايه، مش عارفه هنسيب مصر على طول، يمكن مش عارفين ليه. فبعدين انا ده برضو بلف والناس الكبار مش مهتمين بيا وداني يمين شمال. بقى عرفت تقريبا حصل ايه، ان كان في ثوره وكانوا ضباط مش مبسوطين بالطريقه حكم والدي، وهو بقى كان بيحب بلده وشعبه بطريقه مش عايز نقطه دم مصري تنزل بغلطته. فقال خلاص مش عايزين، همشي. واحنا رحنا معاه. وبعدين بقى طول السفر كان صعب قوي، عندما عشان بقى كنا بنفهم. كنت عارفه كلمه ثوره عشان شفتها في الدروس، مم. فكنت عارفه ان يمكن مش هنرجع مصر ابدا. فبقى كان برضو صعب قوي. عندما طلب منكم تجميع الحاجيات الأساسية والأمتعة الأساسية، شو أول شيء فكرتي تاخديه معك من بيتك؟ هل فكرتي تاخدي معك العروسة؟ هل فكرتي بالصور؟ هل فكرتي ولا حاجه، ما لحقناش. وعلى العموما كنا في منتزه في الاجازه، كل الحاجات بتاعتنا في عابدين، كان عندنا بس حاجات للصيف، ما فيش حاجه معانا. وصلتوا؟ والصور والكتب والصور كله في السرايا التانية في القاهرة. يعني كان ما عندناش حاجة نسافر بيها، هدوم الصيف وبس. مركب المحروسة يرسو في ميناء نابولي، إلى أين توجهتم؟ أول حاجة كنا بنتفرج على ميناء نابولي، وبنشوف ناس بيتكلموا لغة مش فاهمين ولا كلمة، وناس بتصور وناس بتزعق. وبعدين بعد كذا ساعات ركبنا مركب صغير ورحنا جزيرة كابري. وبقى ركبنا عربية، وكابري كلها جبل، وبالعربية بقى كله الطريق دوران. وصلنا فوق خالص، كان في لوكاندا صغيرة كانت عشاننا، ما فيش ناس تانيين. ونزلنا ودخلنا أوضة وقعدنا على السرير. ودلوقتي هيحصل ايه؟ لسه مش عارفين حاجة. بقى والدي مع الملكة نريمان راح من ناحيته، واحنا مع المربيات قاعدين على كرسي مش عارفين نعمل ايه. وبعدين بقى جالنا شوية أكل. أصل في الآخر في المحروسة كان ما فيش أكل تقريبا، من يومين كان حاجة بسيطة خالص لسبب تاني، اللي هو إيه؟ اللي هو إن أظن كان مكتوب في كتاب الكابتن بتاع المحروسة إن كان في طيارات بيدوروا علينا عشان ينزلونا في البحر. فاتعطلنا على السفر، كان ما فيش أكل أما وصلنا في نابولي. فاتعشينا كويس عادي بس كويس. وبعدين برضو مش عارفين نعمل ايه، فالمربيات كانوا خدوا شوية كتب دراسة، فعملنا مدرسة. وبعد كذا أيام لا، اليوم بعدها بقى بابا ندهنا وقال لنا كان مبسوط قوي قوي انه ده الحاجة الوحيدة الحلوة اللي كانت معاه من الأيام أيام مصر، وإنه كان مبسوط قوي إنه معانا، وكان أحسن حاجة عشانه إن أولاده كان معاه.
وبعدين بقى أسبوع كنا محبوسين بقى فوق في أنا كابري. وبعدين سمح لنا ننزل حمام السباحة المشهور بتاع كابري، اسمه كانزوني ديل ماري. كانت واحدة أغنية معروفة قوي، وهي وجوزها كان اسمه بوريس، كانوا أصحاب والدي. وبقى يعني كانت عاطفة قوي معانا، ودي كانت حاجة بقى ممتازة. احنا طلعنا من السجن الذهبي بتاع السرايا، وبنشوف ناس مش عارفين، أول مرة بنشوفهم. كنا في الشارع ودخلنا دكان نجيب لبس، أول مرة في حياتي دخلت الدكان أشوف الدكان إزاي. وقعدنا في الشارع وأكلنا جيلاتي في الشارع وكده. دي أول مرة كمان في حياتنا، وكله كان جديد يعني، عشان كان اكسبيرينس، تجربة جديدة، تجربة غريبة وجديدة. يعني ووداعا للضوابط والقيود وأهلا للحرية. تقريبا حرية. يعني كانت حاجة غريبة قوي، فكله كان جديد. فعشان بقى غير أفكارنا شوية، كان مش بنعيط كتير قوي، بس برضه كان صعب. وبعدين بقى بعد كذا، أنا دلوقتي نسيت، كذا شهر، يمكن شهرين 3 في كابريا، مش فاكرة. و كنا بنهرب من الصحفيين عشان كان كل الناس بتحاول بيصورنا، فكنا بنخبي. وبعدين تركنا كابري ورحنا في مكان تاني برضو على البحر، كان في اوتيل مقفول، وده كان زي الحبس كمان، كان اسمه سانتا مارينيلا. بدون أي باباراتزي؟ برضو برا. بس كان في حراسة برضو. وبعدين يظهر ان والدي أجر فيلا جنب روما في حتة اسمها فراسكاتي، مشهورة لأن بيت. وبقى كانت شقة لنا ولفؤاد، كان عنده 6 أشهر، والمرابيات. والشقة التانية أبويا مع الملكة ناريمان. وبقى الروتين بقى ابتدت تاني، مدرسة، فسحة في الريف، في روما المتاحف. بكره المتاحف، كل يوم جمعة متاحف. وفي روما في متاحف كتير قوي. يعني أسلوب الحياة اللي كنتوا عم تتبعوه في مصر انتقل معكم إلى قلب إيطاليا. إيطاليا، متاحف، دور الأوبرا، القراءة، الدرس، النزهات، ركوب خيل الحمد لله. نعم، ركوب الخيل وجمباز والرياضة. فكان زي السرايا. لكن طبعا كان في شغلة بتختلف، أنه أنتوا اليوم خارج حضن الوطن وخارج حضن الأم. الملكة فريدة بقيت في مصر وكانت خايفة، كانت تخشى أن تفقد جنسيتها المصرية. هل كان من الصعب عليكم أنتم تواجهوا المنفى والوضع الجديد في غياب الوالدة؟ هل كان صعب عليكم أنكم تعيشوا بعيدا عن والدتكم الملكة فريدة؟ حاجة بسيطة، بس كان مش صعب قوي قوي قوي، عشان كنا مش بنعيش مع بعض. احنا في سرايا كان والدتي عندها شقة، الملك عنده شقة، والأولاد شقة، وبنقابل بعض بس مش بنعيش تمام. دي كانت الطريقة القديمة. كل أفراد العائلة كانوا بيعيشوا بالطريقة دي. الأولاد مش بيعيشوا مع الوالد أو الوالدة، يعني بيعيشوا مع المربيات في النيرسري. فكنا متعودين مش نشوفهم كل يوم. يعني سمو الأميرة لم تتألفي مع وجود وحضور وقوة شخصية الملكة نازلي مثلا؟ لا، كنت بشوفها كل عيد ميلاد، يعني عيد ميلادي، عيد ميلاد فوزية، عيد ميلاد فادية، عيد ميلاد والدي، بس فقط. يعني أنا اللي عم بلمسه سمو الأميرة أنه كانت حياتكم إلى حد ما خالية من الحنان والعاطفة. ما كانش فيه تلك العاطفة المفرطة، ما كانش فيه ذلك الحنان الكبير.
كان في حنان بس بطريقه تانية، مش الطريقه الموجوده في الشرقية. اوروبا. نحن في العالم شعبية، العربي لا. وفي الشرق في عنا عطف وعاطفة وحنان كبير كبير جدا، نهر من الحنان. برضه كان في حنان كبير، بس مش بنعيش مع بعض كل يوم. والسرايا كانت قفص. كنا ما بنطلعش من السرايا. سمو الأميرة، في المنفى متى بدأت تواجهين الصعوبات؟ اما وصلنا سويسرا، اصل دخلنا في مدرسه كنا بنعيش فيها، طبعا يوم في الاسبوع كنا بنطلع من المدرسه عشان نتفسح في المدينه، وبنشوف الجرائد، وبقى بنقرا بنشتري جرائد، وبنشوف بقى كل الزباله اللي بتتقال على الاسره وعلى والدي. فده كانت ألم كبير. استطرادا سمو الأميرة، حمل نظام الملك فاروق أوزار ثقيلة وكبيرة، فهو النظام اتهم بالفساد والظلم، ومما زاد الطين بلة تحميل الملك فاروق أعباء الهزيمة التي منيت بها الجيوش العربية في حرب 48 والتي أدت لاحقا إلى قيام دولة إسرائيل. هل فعلا كان الملك فاروق ظالم فاسد؟ هل كان مزبوط صحيح زي الصورة يلي صوروه للملك فاروق المؤرخين والصحفيين؟ كنت بحس بظلم كبير وبعيط كتير. كل مرة بشوف جورنال مش عايزة أقرأ، وبعدين برضو بشتريه وبقرأ وبعيط. سمو الأميرة، في إيطاليا ومن ثم في سويسرا في مدرسة داخلية تابعتنا الدراسة. ماديا من أين كان للملك فاروق كل هذه الأموال حتى يستطيع أن يعيش في إيطاليا، نابولي ثم كابري ثم روما ثم مونte كارلو، وكيف استطاع أن يرسل الفتيات ومن ثم ابنه الأمير فؤاد إلى مدرسة الروزيه في سويسرا؟ ماديا من أين لكم كل هذا؟ لو كان ما كانش للعائلة الملكية السعودية كنا ما نقدرش نعيش في الخارج. هم اللي ساعدوا على طول والدي، والمدرسة كانت مدفوعة بفلوسهم، وكل حاجة احنا عشنا بالطريقة دي. اصل والدي ما طلعش، كنت ما بيصدقش ان رح يسيب مصر. كل الناس كانت فاكرة ان عندنا فلوس كتير، ولسه دلوقتي الناس بتقول ملايين الملك فاروق. الملك فاروق ما فيش ملايين. طب ما صحة الكلام عن نقل صناديق الأموال والذهب معكم على يخت المحروسة؟ ما صحة الأرصدة، الحسابات المصرفية السرية في سويسرا؟ ما فيش، ده حلم. كان ما فيش حاجة، يا ريت. سمو الأميرة، أميرة شابة وجميلة تواجه مشاكل الدنيا، المنفى، البعد عن أحضان الوالدة، البعد عن أحضان الوطن، تركتي أصدقائك، تركتي منازلك، تركتي القصور والجاه والرفاهية. هل قدر الحب يبلسم الوجع اللي كنت عم بتعيشيه؟ هل الحب استطاع أنه يكون دواء لمشاكلك؟ أنا كنت مصرية مسلمة، بعيش في عيلة مصرية ومسلمة، يعني الصبيان ما فيش، الحب ما فيش طبعا. لكن الحب لا يميز بين مصري وأمريكي وروسي وإثيوبي. الحب لا يميز بين العرق يعني والدين والجنس والطبقة. الحب هو حب، وعندما يدخل من الشباك. يعني حب غرام ولا حب حب غرام. ما فيش حب غرام. في مرحلة ثانية وفي مرحلة تالية. طبعا أنت عرفتي الحب وأنت حبيتي بحياتك. هل الحب ساعدك على تخطي وتجاوز المشاكل؟ بس الحب جه بعدين بوقت
طويل، يعني بعد 28 سنة. بعد كل هذه السنوات عندما وجدت الحب، هل الحب ساعدك على تجاوز المحنة؟ ما في- أما كنا في المدرسة الداخلية ما فيش صبيان، بس بنات. هحب مين؟ البنات. يعني ما فيش فرصة أشوف صبيان. أول حب عرفتيه سمو الأميرة بأي عمر؟ بعدين بكتير، بعد أما توفى والدي. كان والدك ضد الحب؟ لا، ضد الصبيان والرجالة. كان إنسان صارم وقاسي. بالطريقة دي، الطريقة المصرية يعني. عندما وجدت الحب واكتشفت الحبيب في هذا العمر المتقدم، شو تغير بحياتك؟ ده حاجة خاصة. ده عشت أنا، ده مش للناس. لكن مش سمو عايزة الأميرة أنت اليوم عم بتطلي على المشاهدين العرب اللي طبعا بيحبوا طبعا انهم بيحبوا. يواكبوك بكل فصول حياتك. الحب هو حلال، الحب محلل، وهو أسمى ما يمكن أن يكون على هذه الأرض. عندما وجدت الحب في الزواج أو خارج الزواج، ماذا تغير في حياتك؟ تغير إيه في في حياتك؟ الزواج. تغير إيه في حياتك؟ هل أحسست بقوة أكثر؟ هل أحسست أنك لا، أنت امرأة؟ قوتي فيا، في نفسي. ما باخدش قوتي من الناس التانية. أنا القوة هنا. عشان كده بستحمل حاجات كتير. منفى آخر كان بانتظارك سمو الأميرة بعد الوطن والبيت، منفى جديد بعيد عن الأب، هذه المرة حيث انتقلت مع الأميرات فريال، فوزية وفادية إلى سويسرا، في حين وقع الملك فاروق في غرام مغنية الأوبرا إيرما كابيتشي، هذه المغنية الشهيرة التي أقامت معه حتى الرمق الأخير. الشهيرة ما أعرفش، بس سمعت إن كان هيعيش معاها، بس احنا كنا في المدرسة. يمكن أصبحت شهيرة عندما عاشت عشان كانت مع عايشة الملك معاه. فاروق. على كل حال هذه المرحلة نتطرق لها بعد لحظات. أصدقائي المشاهدين، استراحة قصيرة، نعود من بعد لمتابعة حوارنا مع الأميرة فريال فاروق. خليكن معنا. نعود لمتابعة هذا الحوار مع الأميرة فريال فاروق. سمو الأميرة، لم يطل الوقت حتى غادر الملك فاروق هذه الدنيا إلى دنيا الحق، وبرحيل الوالد أنت خسرتي الأب والسند الوحيد في هذه الدنيا. الملك فاروق في آخر أيامه وقع في غرام مغنية الأوبرا إيرما كابيتشي. يمكن هي ما كانت شهيرة، لكن شهرتها اكتسبتها من بعد إقامتها مع الملك فاروق. كيف عاشت الأميرات فريال، فوزية وفادية هذا الفراق عن الوالد؟ كان صعب قوي في الأول، عشان برضو أما كنا بنعيش مع والدي كنا بنحس إننا أسرة برضو. وأما رحنا سويسرا كنا بعيد منه قوي، برضو كان بيجي يزورنا. الوالد توفى ومات، أحسستي بإيه؟ كنا مش ممكن أصدق، أصل كان صحته كويسة قوي، وإن صدفة كده يموت كان مش ممكن نفهم ومش ممكن نستحمل. هو مات في روما واحنا كنا في سويسرا. هل صحيح أنه الملك فاروق سمم، أنه مات مسموم؟ أنا سمعت كده، سمعت كذا مرة وفي مصر كمان، وبصدق عشان كان ما فيش سبب لموته. لماذا رفضتم تشريح الجثة؟ أصل والدتي الملكة فريدة جت على طول عشان تساعدنا، وهي كمان قالت إن حرام إن يتم تشريح جثة؟
يبقى حرام، وان مش هيغير حاجه، وان اهم حاجه ان ناخد الاذن عشان يدفن في مصر. ده كان اهم حاجه وبسرعه. فالمحامي الايطالياني بتاع والدي اتصل بالسفاره المصريه في روما عشان يشوف لو الحكومه تقول ايوه ولا لا. قالوا ايوه. وبقى راح، كان مفروض احنا كنا طلبنا ان يدفن في الرفاعي جنب جده الملك فؤاد الاول. فيظهر في وقت الرئيس جمال عبد الناصر كان مش ممكن، فدفنوه. دلوقتي نسيت في جامع تاني. وبعدين جه رئيس السادات، والدتي اتصلت معاه وخدت الإذن عشان يتنقل في الرفاعي. وتم نقل الرفات إلى مسجد الرفاعي. فأنا بقى سافرت مصر، ومع عمتي الأميرة فوزية رحنا وعملنا النقل. يعني كان صعب قوي، صعب قوي ان واحد يشوف يطلع من تحت ويتنقل. كان اعوذ بالله. عندما تزورين القاهرة هل تزورين المسجد، مسجد الرفاعي، وتقرأين الفاتحة عن روح الوالد؟ انا ما بحبش المكابر. انا بحس ان الروح لازم يروح لربنا، يروح لفوق، ومش ربنا مش تحت الارض في التراب. ابي دايما في قلبي، بحسه هنا. ما عنديش لزوم اروح في المكابر عشان ابقى قريبه منه. هو دايما معايا. ماذا دفنتم مع الوالد؟ مرشدي. مفيش حد يقول لي لازم تعملي كده وما تعمليش كده والاصول تعملي كده. وانا كنت متعوده ان هو اللي بيقول لازم تعملوا كده لازم تعملوا كده، فدلوقتي لازم اشوف بنفسي. ايضا رفعتم دعوة لاسترجاع المنزل يلي بنته الملكة فريدة على سفح الهرم بعد طلاقه من الملك فاروق، لكن هذا المنزل صودر بعد وفاته برغم من عدم شرعية هذا القانون. لماذا لم يتم استرجاع هذا المنزل ولماذا خسرتم الدعوة؟ في قضية مفتوحة ولسه شغالة، بس بطيئة قوي، ومتهيألي انها وقفت، بس لسه مفتوحة. سمو الأميرة، حرف الفاء يلي بتبدأ فيه أسماء أفراد العائلة، فاروق، فريدة، فريال، فوزية، فادية وفؤاد، هو حرف تتفاءل به العائلة تقليديا، ولكن الفاء هو أول حرف من كلمة فقر بعد فلوس، من كلمة فراغ بعد فيضان من الحاشية ومن النفوذ ومن المال. كيف عشتوا؟ كلنا اشتغلنا عشان نعيش. ماذا عملت الأميرات كي تعيش؟ أنا كنت مدرسة، وبعدين اشتغلت في لوكاندا مع جوزي. فوزية كانت بتترجم، وفادية كانت مرشدة سياحية. ماشي، سياحية. هل بتشوفي إنكم اشتغلتوا بمهن لا تتناسب أو لا تليق بمكانتكم وبألقابكم، أم على العكس مقولة العمل ليس عيب ينطبق أيضا على الأميرات؟ ما فيش عمل عيب. الطريقة اللي الواحد يعمله ممكن تبقى عيب، بس العمل بنفسه لا، بيكبر الواحد. أين هم أفراد العائلة المالكة اليوم؟ أين يعيشون؟ أين يقطنون؟ كيف يعيشون؟ من بقي منهم؟ لنبدأ بالأميرة فوزية، الزوجة الأولى لشه إيران، أين هي اليوم؟ الأميرة فوزية عمتي عايشة في اسكندرية.
وبنتها الأميرة شهناز وبنت الأميرة شهناز عايشة في سويسرا. تعمل إيه؟ ما عنديش فكرة. هي متجوزة ما في أي علاقة؟ عندها بنت وولد. ما في أي علاقة؟ شفتها اتنين 3 مرات في حياتي بس. يعني أيضا ما فيش علاقة كبيرة. يعني مفارقة أنه العائلة المالكي المتشتتة أو متناثرة في مختلف بلدان هذا العالم ليست على وفاق أو ليست على علاقة بين بعضها. صح، ما فيش علاقة كبيرة. غريب أمر هذه العائلة. كل واحد بيعيش مع إخواته أصل كنا ما بنشوفش بعض في مصر برضو، فمش عارفين بعض. عارفين إن في عيلة كبيرة بس ما بنشوفهمش. أصل إحنا ما بنطلعش من السرايا، كنا بنشوف ناس العيلة في العيد ميلاد بس. لكن الألم والوجع بيجمعوا. بس كأنهم أجانب، عارفين إنهم من العيلة بس ما نعرفهمش. يعني المآسي جمعتكم والمنفى جمعكم. شهناز نفت من إيران وأنتم نفيتوا من مصر. هنالك علاقة عائلية، هنالك نفس الدم الذي يسيل في عروق وفي عروق هذه الفتاة هذه الأميرة. بس هي كانت من ناحية وإحنا من ناحية تانية. يعني أما جينا سويسرا يعني قابلناها 2 3 بس هي كانت متجوزة. ماذا عن علاقتك بالأميرة فوزية وبالأميرة فادية؟ كيف كانت أنتوا هون في سويسرا؟ كنا كده كده زي أصابع اليد الواحدة. أنت كبرى الأميرات وكبرى أولاد الملك فاروق، فوزية وفادية، اهتميتي فيهم وأعطيتيهم الرعاية. كذلك الأمير فؤاد، كنت زي والدتهم مثل ما بيقولوا بالمصري. لعبتي دور الأم والأب بعد وفاة الوالد. كيف عشتي تجربة وفاتهم؟ ما فيش حد ممكن ياخد محل الأب ولا الأم. أنا كنت الأخت الكبيرة، أنا كنت اللي كانت لسه عارفة الحاجات في مصر، اللي تقدر لسه عندها ذكريات وأساعد قد ما أقدر. بس فؤاد كان لسه عنده والدته الملكة ناريمان، وإحنا كمان كان لسه عندنا والدتنا، وكنا بنعيش مع المربيات. فأنا كنت أختهم، ولا أمهم ولا أبوهم، وبنساعد يعني كل واحد يساعد التاني. أصل أبويا قال لي مرة: أنت عندكم أسرة كبيرة قوي وكل الناس بتتخانق، لازم تخلي أنت بينك وإخواتك وأخوك زي صباع الإيد. لو تستنوا كلكم مع بعض كده مفيش حد يقدر يعمل حاجة فيكم. من مين زوجوا أخواتك؟ فادية اتجوزت نبيل روسي من عائلة أرلوف، وعندها ولدين شامل وعلي. فوزية ما اتجوزتش. وفؤاد اتجوز واحدة فرنسية وعنده 3 أولاد: محمد علي، فوزية لطيفة، وفخر الدين، وعايشين في باريس مع والدتهم. وسموك تزوجتي من؟ أنا مع سويسري واتطلقت، وعندي بنت اسمها ياسمين وعايشة في مصر عشان عندها جذورها في مصر، واتجوزت مصري. علي شعراوي؟ علي شعراوي هو حفيد هدى شعراوي المعروفة. يد المفارقة. سمو الأميرة، وفاة الأميرة فادية
المفاجئة كانت كارثة عليك. كانت مفاجأة تمت كمان، عشان كانت قاعدة بتتكلم مع ابنها ووقعت في الأرض خلاص، وكانت مش عيانة ولا حاجة. يعني دي اللي بيموت كده حلو عشانه، بس عشان التانيين حاجة صعبة، مفاجأة. ووفاة الأميرة فوزية بالتالي. وفاة أميرة فوزية كان حاجة صعبة قوي، عشان كان عندها شلال الأعصاب، سكليروز أن بلاك. سكليروز أن بلاك، ودي حصل لها قبل الأربعينات. فعيشت بطريقة اتعذبت. أول حاجة ما بتشوفش كويس، ايديها خلاص راحوا، مش قادرة تاكل ولا حاجة، مش قادرة تمشي، قاعدة في السرير طول اليوم، ولا تقدر تشوف التلفزيون ولا تقرأ ولا حاجة. بتقرأ الكتب المسجل طول اليوم، وعاشت كده 20 سنة. كانت عايشة لحالها وحيدة؟ كانت في السرير طول اليوم، ما تقدرش تتحرك. مين كان معاها في البيت؟ بعدين حطوها كانت في البيت، وأما كانت مش قادرة تتحرك، كانت تقيلة، فكان لازم تروح في مستشفى، في كلينيك، عشان كان لازم يشيلوها بالونش عشان يطلعوها من السرير، يغيروا السرير. كانت حاجة فظيعة، ده عيا فظيع. هل تلومين وضعكم المادي الذي لم يستطيع توفير العلاج اللازم للأميرة فوزية؟ إخواتي خدت كل العلاج اللازم، عشان كان في تأمين صحي، فده بيدفع كل حاجة. الأميرة فادية، ثم الأميرة فوزية، ثم الملكة ناريمان، الواحدة تلو الأخرى فارقت هذه الحياة. هل تأت الملكة ناريمان بالملكة فريدة؟ أظن إن قابلوا بعض في مصر في كذا معرض ولا حاجات كده. الملكة فريدة كانت انتقلت من البلاط الملكي إلى بلاط الفن والرسم، وأصبحت رسامة، وأقامت معارض مختلفة في أوروبا كما في مصر. هل كان من السهل عليها الانتقال من عالم السياسي وعالم الترف والرفاهية إلى عالم الفن والإبداع والتقشف أيضا؟ والدتي كانت دايما حبت الرسم طول حياتها، وكان ما عندهاش مشاكل عشان تروح من هنا لهنا لهنا. الناس كانت بيحبوها وهي بتحب الناس، كان سهل عشانها. لو مع رسام هتكلم رسم، لو مع واحد بيعمل سياسة هتكلم سياسة. ما عندهاش مشاكل، ما عندهاش مشاكل. هل تمتلكين لوحات من رسوماتها؟ طبعا. أين أصبح أخوك هو الأمير فؤاد؟ عايش في سويسرا، قريب مني. صحته كيف؟ أحسن بكتير، بس تعب قوي قوي قوي، ومتطلق الحمد لله. و يعني هو عاش كارثة كبيرة. كان ولاده دلوقتي ما بيشوفهمش، قليل قوي، ويعني مش عايزة أتكلم في الموضوع، بس كان عايشة صعبة قوي عشانه. خسارة إن نتجوز. هل أحفاد الملك فاروق لديهم انتماء إلى هويتهم المصرية؟ كل واحد بيعيش بالطريقة بقلبه. هم عارفين إنهم مصريين وعايشين برا. الوحيدة اللي مش عارفة تعيش في مصر هي ياسمين. كله ما كان قبل ما تتجوز، كله 15 يوم كان عندها 15 يوم أجازة، كانت تاخد تذكرة وتسافر مصر. سمو الأميرة، ما هو الأكثر صعوبة في الحياة؟ فقدان الجاه والمركز، أم فقدان الأسرة والعاطفة العائلية؟
لا لا طبعا ده سؤال. الأسرة. علاقتك بمصر، بأهل مصر، بشعب مصر، العبر من كل هذه الحياة الزاخرة بالمر وبالحلو نحكي عنها بعد هذا الفاصل الأخير. خليكم معنا أصدقائي المشاهدين. القسم الأخير من لقائنا مع الأميرة فريال فاروق في هذا الحوار المميز. سمو الأميرة، مصر أم الدنيا انتزعت من الوالد الدنيا. مصر أم الدنيا هي في الوقت نفسه الوطن والأرض يلي بتحتضن الوالد والوالدة وفوزية وفادية. متى عدتي للمرة الأولى إلى مصر؟ أول مرة رجعت مصر ده كان في وقت الرئيس السادات، عشان هو اللي رجع لنا الجنسية المصرية وطبعا الباسبور. قبل كده كان ما عنديش جنسية مصرية، اتأخدت منا. فأول مرة رحت برضو كان صعب، مش عارفين الناس رح تقابلنا ازاي، هيبقوا حلوين معانا ولا وحشين. والناس كانت مبسوطة قوي ان تشوفنا، وانا كنت بقى مبسوطة قوي ان اشوفهم كمان واشوف مصر واتكلم عربي واسمع اللغة العربية. كانت حاجة عظيمة. عندما تزورين مصر وتتجولين في أحياء القاهرة وفي شوارع القاهرة مثل أي امرأة عادية، وعندما تمرين بجانب قصر عابدين أم قصر القبة اللي عشتي فيهم، ما هي المشاعر اللي بتنتابك؟ ما فيش مشاعر، ده تذكار. وانا اشوف الحاجات الحلوة في مصر انا مبسوطة قوي. والدي دايما كان بيقول الكسر والسرايات، عشان في وقتها كنا ما بنقولش الكسر، كنا بنقول السرايا. السرايات احنا بنأجرهم، ده ملك الوطن، يعني احنا بنعيش فيه. وقبلنا كان في حكام عايشين فيه، وبعدنا في حكام تانية هيعيشوا فيها، وكل واحد لازم يحافظ عليها عشان ده ملك الوطن. بس ما في نوع من المرارة؟ لا، اللي ورا ورا، انا ببص قدام. مش عايزه اعيش اللي في الورا، اللي ورايا. خلاص انا دلوقتي بعيش عشان بكره، مش عشان امبارح. وأنت في سويسرا هل تشاركين في حضور احتفالات الجالية المصرية؟ طبعا بنروح. ما هي مشاعرك اليوم تجاه مصر والمصريين والحكم والنظام؟ انا والمصريين ما عنديش مشاكل، انا مصريه وبحب مصر. مصر بلادي والمصريين اخواتي. ومع الحكم ده احترام. انا بحترمهم، هم بيحترموني، بس ما عنديش مشاكل. باسم الاشتراكية اندلعت الثورة، ثورة يوليو من العام 52، وعاشت عائلة الملك فاروق في جو جدا متواضع، كي لا أقول جو فقير، بينما عاشت عائلة الرئيس عبد الناصر في جو من الرفاهية والترف. كيف بتفسري هذه المفارقة؟ انا ما اعرفش عائله جمال عبد الناصر، فما اقدرش اتكلم على عائلته. انا بس ممكن اتكلم اللي شفته وعارفاه، ما اقدرش اتكلم في الفاضي. فما عنديش فكره كانوا بيعيشوا ازاي. انا عارفه انا عشت ازاي، بس انا لسه حيه. تحبين العيش في وسط الطبيعة والأرض والريف أكثر من الإقامة في المدن. هل حبك لبساطة العيش له علاقة بالتجربة المريرة مع حياة الترف والقصور الزائلة؟ في الطبيعه انا حره، ما فيش سور، انا مش محبوسه. بشوف كل الحاجات الحلوه اللي عملها ربنا، بسمع العصافير،
بشوف الأخضر بحط إيديا في الأرض، أنا مبسوطة. تحبين الحيوانات جدا، وانت محاطة بعدد وفير من هذه الحيوانات. عندك قطط، عندك طبعا كلبتك جاد، عندك أرانب، عندك سمك وغيرها من الحيوانات. هل تظنين أن الحيوان لديه وفاء أكثر من الإنسان؟ لا، الحيوان مش أبو وشين، ما قدرش يقول أنا بحبك، هحبك لو تعمل كده، أو بيحبك أو بيكرهك. يعني هو دغري، مش هيقول أنا عايزة حاجة منه هقول له بحبه ومش بحبه، لا. هل تحبين الموسيقى الشرقية والغناء العربي؟ طبعا. لمن تستمعين؟ آه طبعا عبد الوهاب، أم كلثوم، عبد الحليم حافظ، وبحب كمان خالد، وبحب باتريك برويل، إيف مونتان، بياف، وبموت في البوليرو دو رافيل، ده أجمل. وكمان في حاجة في الأوبرا عايدة بحبها كمان كتير، بس دلوقتي مش جاية في مخي. إذا قدر إليك ترجعي لورا وتغيري بعض النواحي بحياتك، شو بتغيري؟ لو كنت عرفت أمنع أخويا إنه يتجوز مع اللي كانت مراته، كانت أحلى حاجة في حياته، عشان اتعذب والمرض وكل حاجة، وكانت جابت مشاكل كتير في العيلة. من المعاناة يولد الأمل ويولد الإبداع أيضا. ما أجمل ما قدمتيه في حياتك، وبشو بعدك بتأملي؟ بنتي ياسمين دي أجمل حاجة في حياتي. عندي واحدة بس عشان ما أعرفش أعمل 2 حلوين قد كده. الله يخلي لك إياها. هي في مصر ومبسوطة قوي، وبتربي خيل، ولقيت جذورها في مصر، وعندها جزء. ده ما تقدرش تعيش هي لازم تعيش في مصر عشان تبقى مبسوطة. على ماذا تندمين؟ ما فيش اللي ورا ورا، ببص قدام. أنا كده. سمو الأميرة بالبداية ما فيش فايدة. إيه الفايدة إن تعيط على اللي حصل؟ خلاص حصل. سمو الأميرة بالبداية سخرتي أو هزأتي مني وتستعملت كلمة لعنة اسمها قدر، صح ولا لا؟ قلتي إنه في شيء اسمه مكتوب وأنت بتؤمني بالمكتوب. هل تعتبرين إنه هنالك لعنة ما رميت على عائلتك واليوم تشعرين إنه هذه الأسرة مهددة بالانقراض؟ في مصر بيقولوا يوم عسل يوم بصل، يعني يوم كده يوم حلو ويوم مش حلو. ده العيشة كده، مش انها تبقى دايما وحشة ولا دايما حلوة، يعني يوم كده ويوم كده. على مين انت حاقدة بحياتك؟ الكلمة دي ما اعرفهاش. سمو الأميرة، أنا بوصل هون لسؤالي الأخير، هل تصالحتي مع الماضي؟ أنا رديت عليك دلوقتي، قلت الماضي، يعني أنا ببص قدام دلوقتي، يعني الماضي ورايا، أشوف بكرة معمول إزاي. أنا بيسعدني أني التقيت فيكي بعد كل هذه السنوات من المراسلة والاتصالات والتحضير. أنا أيضا سعيد أني كنت أول صحافي عربي بيحظى بهذا الشرف، وهو محاورتك، وهو إعادة إحياء تاريخ من صفحات العالم العربي، تاريخ ولا مرة حدا من العائلة قبل يحكي عنه. بدي أطلب منك سمو الأميرة أنك تختمي هذا اللقاء. شو بتحبي أنه المشاهدين العرب والمصريين يلي تابعونا الليلة يقولوا عنك؟ إن شاء الله يقولوا إن تعلموا حاجة عن الماضي. شو أهم شيء أنت تعلمتيه من كل هذه التجارب اللي مرقتي فيها؟
ان احط حياتي في ايد ربنا. شكرا، تصبحوا على خير.